السلام عليكم، يسعد اوقاتكم من وين ما عم تسمعونا. معكم عقيل من قناة عقيل سيريا. اليوم جبت لكم فيديو جديد اللي عن لا الهكرية بشكل عام. فصراحة كنت عم بلعب انا والشباب، فواحد من الشباب بعت لي طلب. صراحة انا ما بعرفه من وين، ولكن لما بعت الطلب قبلناه، وكان هو عم بيلعب على محاكي. فطلع بالاخير ونحن عم نلعب انه هو هكر. اللي تفاجأناه انه كلياتهم اللي في الجيم هكرية بشكل عام. فشوفوا هون كيف عم بيلعب. انا كنت عم بتفرج عليه، استغربت انه كيف عم بضرب هون، فعرفت انه يعني هذا اللاعب بالفعل هكر. هكر بيضرب من الحيطان وفعل كل الميزات اللي بتخليه يعني اقوى هكر صراحة. لاحظوا هون، اذا لاحظتوا هون شباب، راحوا يعرفوا عن تحديد الموقع انه في شخص هنيك، حاولوا يضربوا. بس اذا لاحظتوا لك كيف نزلهم بسرعة كبيرة. وهذا السلاح اللي عم بينزلهم فيه ارتداده كتير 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 قوي. شوف كيف راح يضربوا ويفنشوا بسرعة. فمع ذلك ما كنت عارفان انه هذا الشخص رقم 2 اللي هو بالتحديد انه هاكر كمان. راح نشوف مع بعض كمان. فاضطريت اني اتابعهم للاخير وشوف طريقة لعبهم كيف عم بيلعبوا. يا هل هن هكرية او لا، او من هاي الاشياء. عملت له مونتاج للفيديو بسرعة. لك هون اذا لاحظتوا في شخص عم بيرقد، شوف كيف انتبهوا له بسرعة يعني. رقم واحد هون اللي قتلوه، راح اترككم معه. وهون كمان عملت له مونتاج للفيديو. خصيت يعني هون ما كان في حدا عم بيلعب معه. في واحد في البيت اللي جوا حسب ما انتبهت عليه. هون شوف كيف قتلوه اذا لاحظتوا، بدون سكوب بدون اي شيء، بس باتجاهه رمى قتله. رقم واحد ما بعرف اذا هكر ولا لا، لاني ما لاحظت عليه اي شيء. هي رقم اتنين رجعنا له في سكواد قدام منه لرقم اتنين تركي. شوف كيف هي ضرب على الاول نزله. اذا عم تطلع على الشاشة على اليسار، على ما اعتقد نزل الاثنين، وهي التالت نزله كمان تركي. وهي الرابع وفنش السكوات كلياته. بصراحة انا بحياتي ما شفت هيك. شباب، انا مثل ما عم بتشوفوا انه انا عم بترك لكم اللقطات يعني الطويله اللي ما عم بيصير فيها اشتباك، حتى تشوفوا كيف طريقه تحركاتهم كيف عم بيلعبوا. انا كان فيني اعملكم بالمونتاج انه بس الاماكن اللي عم بيصير فيها الاشتباك. هي رقم واحد نزل عندهم اللي هو حاطط علم اليابان، بس حسب ما اعتقد او حسب الشيء اللي مبين عليه انه كلياتهم عربيين، بس مغيرين الأعلام. ورقم ثلاثة عراقي، بس الثاني والله ما بعرف منين. ليك إذا لاحظتوا كيف نزلوا بدون ما يضرب عليه نهائيا، وهو في نزلهم كلاتهم اللي عم بيشتبك معهم. بعد هن ثلاثة عايشين، بعد ثلاثة في ضدهم في يعني يعني بس يوقف ويتجه نحوهم في نزلهم بسرعة، بس هو ما عم بيضربهم. شو السبب ما بعرف، على ما أعتقد خايف من البلاغ. عرفتوا كيف؟ انه كأنه الظاهر خايف من انه حدا يبلغ عليه. ليك شوفوا كيف اه نزل. لاحظتوا كيف؟ وهلا بنشوف الشخص رقم اثنين. خلنا مع بعض. ليك هون اذا مثل ما لاحظتوا انه حطيت عليه هو لعبان 13 مباريات. عرفتوا كيف؟ الظاهر حسابه جديد، او يعني الهكر مجاني هو اللي عامله بايديه. ليك ورجع رقم واحد نزل. ليك شوفوا لاحظوا كيف انه رح ينزلهم، بس يتجه نحوهم ويضرب رح ينزلهم. شوف كيف. هلا ما نزل حدا، بس رح نتفرج. ها ليك رجع نزل.
بوصل بضل سكوادو مثل ما هو، اللي هن واحد ورقم 3 بضلوا مثل ما هن وبياخدوا المركز الأول. شوفوا هون رميه كان كتير عشوائي، عم بيرمي بشكل عشوائي، وهو بالأساس كان في ينزل بشكل عشوائي، بس يعني بظن انه هو خايف من بند او من هيك شي لحتى عم بيضرب، عم بيحاول يوهم اللي عم بيتفرج عليه او هم بيوهمن هن انه هو مو هاكر، حتى ما حدا يبلغ عليه، مع انه هو في ينزلهم ايمت ما بده. هون ليك رجع نزلهم، يعني بي ام 4 بأي سلاح شو ما كان معه السلاح بيقدر ينزلهم، يعني بس يتجه نحوهم ويضرب بس. الظاهر انفعل الهكر اللي بيضرب بشكل عشوائي. ليك شوف هون كيف، لأنه ضربه بالأم كيف دغري فتل عليه وضربه، هون أخذوا المركز الأول وانتهى الجيم.